صباح الخير الخوت. نتوما صباح زوين. شوف لي على مناظر كي داير الجبال كدا، الدنيا انا خضرا. رجع على الصباح نصبح عليكم الدراري، سمحوا لي ولكن راه ما كاين غير الخدمة الخدمة الخدمه، باقي حتى شي واحد ما فاق. هذه هي الفرصة باش نجي نهز PC نريح واحد ساعتين ديال الخدمه، نحيد بعدا شي بركة حتى الليل عاوتاني ملي ناس كلشي، نحيد واحد ساعتين ديال الخدمه. وراه الخدمة هي اللي كدير الفرق. راه قبل واحد 15 عام راني كنت في دواري زيكا العزاو من الاخر. هادشي اللي كتشوف دابا راه ما كاينش. هادشي راه يقدر غادي يخص salaire ديال ingénieur لمدة واحد الشهرين باش نريح نهار واحد هنايا. هادشي ما كانش، الحياة ما كانتش هكا. واحد القضية الخوت ديما كنقولها، هي دابا كلشي اللي طالع باغي يدير الفلوس بالزربه. وانا من 2012 ملي بنت 2011 كنت بنتي في واحد l'article في واحد المدونة سميتها Blog Pro، و 2012 ملي بنت بوجهي وانا تنقول لبنادم خاص تخدم سنين، واحد 10 سنين باش تبان ال résultat، باش تبان ال résultat، 10 سنين باش تبان ال résultat. المشكلة ديال بنادم هو كيبغي يجي ويجري ويدير الفلوس بالزربه. ما كايناش هاد الفلوس بالزربه، واي واحد تيحاول يروج لك الفلوس بالزربه راه بغا ينصب عليك الخوت. راه ما كاينش ما احسن من بشوية بشويه. مالك اخويا؟ فين زربان؟ فين زربان؟ غتبدا تبدل حياتك كيف العام الثاني غتبدا تبدل حياتك كاش زربك، والعام الرابع حسن، العام الخامس، 10 سنين ويلي 7 سنين. شوف 7 سنين الا عطيتها الخدمة 7 سنين. راه كاين واحد الفيديو ديال تصبحوا مليونير، راه كندوي على 7 سنين. راه تيقول لي اخويا السي ما يمكنش بنادم هادشي اللي كتقول لي ديال يولي مليونير بالزربه. لا لا لا، كاين فيديو في اليوتيوب سميتو كيف تصبح مليونيرا، فيه ال minimum 7 سنين، فهمتي؟ ما انا ما عنديش، انا ما كنبيع حتى شي cours، ما كنبيع حتى شي درس، ما كنبيع حتى لعبه، ما تنبيع حتى لعبه، فهمتي؟ الا جبتي لي في 10 سنين الفايته مغربي واحد، هادشي تنضل تنقولها، عطاني درهم واحد انا نعمر لك شيك بمليون ديال الدرهم. ما كنبيع حتى حاجه، يعني ما كان يعني علاش غادي نبيع لك العجلة وانا ما كنبيع والو؟ ما تنبيع حتى شي حاجه. donc غادي نجيك من الاخر، غادي نجيك من الاخر، هي 7 سنين الخدمه. واخا راه انا براسي نرجع 15 عام اللور ما كانتش الحياة دايرة هكا. النقطة اللي تنبغي نقولو تتلف ليا هي 15 عام ما كانتش الحياة دايرة هكا. 15 عام الساط مريح في دواري زيكي، الوالد اليوم جندي متقاعد، ال grade فاش خرج هو adjudant-chef، التقاعد ديالو اليوم 5500 5700 درهم. ما تخلصش لك حتى نهار في hôtel five star في المغرب محترم، ما سميش محترم، مبالغ في الاثمنه، ما تخلصوش لك. العزاوي قرا حياته كاملة في مدارس ديال الدوله. الله هذا الفضل اللي هذا هو الفضل الوحيد اللي درت فيه الدوله، ما شفت انا حتى شي فضل اخر باش نتفاهم. الفضل الوحيد اللي درت فيه الدولة قراتني، واخا ديك القراية كانت mais صعبه، فهمتي؟ صافا تعلمتي تقرا، تعلمتي تحسب، تعلمتي، هذا هو الفضل. وكان باين المستقبل، فهمتي؟ باين المستقبل. من داكشي اش كبرت يا خصني نهرب على برا تا انا نضرب القوريه، لان حومتنا بزاف ديال الدراري تزوجوا القوريه دواري زيكي وصوفا وهربوا، وكاين اللي مشى على برا باش يقرا وكمل قرايته تما وسهل عليه الله. وهادي صعيبة عليا، راك عارف ما يمكنش salaire الوالد مع هادشي، هاد الحلم ما تينطبقش عليا انايا. واشنو بقى لك اخر؟ صافي الوظيفه، فهمتي؟ الوظيفة كان اللي عندي ساهل accessible، فهمتي؟ بحكم العائلة بزاف في المخزن، الوالد ديالي عسكري، فهمتي؟ حتى انا كان ممكن نكون عسكري، بوليسي، gendarme. وبالعكس كان عندي طموح كبير، باغي نكون gendarme، باغي، فهمتي؟ كانت تقاتل وكذا وحاطه بين عينيا صح طق اجي gendarme، دخل عندي gendarme طق، خصني نولي gendarme، خصني نولي، فهمتي؟ ديك اللعبة ديال ما تحاولش تلفني. صافي في الخير ملي صافي جيت الباك كذا تنقول الساط هاكا ال BTS كذا خصني في هاد ال période هادي راق نلصق gendarme، صافي خصني نولي gendarme، فهمتي؟ الحلم ديالي باغي نولي gendarme. الخال ديالي اللي جلس معايا قال لي انت دابا كتدخل شي فليسات في الويب كذا، علاش باغي تدخل تولي gendarme؟ قلت له راه الله باجي كذا غادي نولي gendarme وفي نفس الوقيته في الليل نريح نخدم. ويقول لي راه الخدمة ديالنا صعيبه. وفعلا عشت معاه 2 mois باش نفهم شنو هي الخدمة ديالو. راه ما تيكونش الوقت، راه ما تيكونش كذا، راه impossible تخدم هنا وهنا. راه يا تمشي gendarme 100%، يا غادي تمشي في هذا الشيء ديالك 100%، ما غاديش دير هكا وهكا. وفعلا في اخر لحظه فهمتي، بدلت القرار ديالي في اخر لحظه. الخلاصة الخوت، وقطعت في الفيديو بزاف على حقيقة، فهمتي، ما بقى ندوي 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 ندوي، ما بلا ما نبرزط لك راسك، بلا ما كذا، نخليوها simple ومفيده. مفيد هو بلا ما تزرب، مفيد هو عطي راسك الوقت، مفيد هو انت علاش زربان؟ 10 سنين الصاد دايزه دايزه، يشوف واش درتي فيها شي حاجة ولا ما درتيهاش. راه بزاف ديال الناس راهو في 50 عام، 60 عام، ما دار والو. حتى هو الا بدا دابا خدام على راسو، في 10 سنين تلقاه دار العجب العجب. راه خونا ديال كنتاكي، ماشي كنتاكي، KFC، هي هذيك Kentucky Fried Chicken. هذاك خونا بدا فوق في عمره اكثر من 60 عام. و donc ولا كان حي حي، اش تجلس دير؟ اش تجلس دير؟ هذا العالم ممل الصاط. ورينا شنو غادي دير. ما كاين ما يدار الصاط. تمشي تخدم ولا تعصر في القهاوي وكذا، وداك الوقت اللي عندك في الحياة ما بين تولدتي ومتي تضيع والو. اللهم تمشي دير فيه المفيد. انا شخصيا هكا تندير. علاش باقي خدام الى يومنا هذا؟ مازال كنتلها وكنفرح وتنتلها. انا الشباب، الطبيله تحطات قبل ما تجي الفاميله. دابا غادي يجيو على هاد المناظر هذا نفطرو. اجي الاول جايب العكاز مسكينه. هي ما تكفين، هي ما تدواري زيكا معلم. كاين الدراري جوج نواع ديال الناس: كاين اللي كتوريه الخير كيحقد، كاين اللي كتوريه بحال هادشي. بحال انا كنت كنشوف بزاف ديال الناس منهم ماني خوسبين، كنت كنفرح وتنقول one day، one day، one day. وكاين واحد النوع تيحقد. هذاك النوع اللي تيفرح ربي تيجازيه بالخير، هذاك النوع اللي تيحقد، فهمتي، ما ربي ما تيعطيه والو. من الاخر، كما قلت، كاين الخو جوج نواع ديال الناس: كاين اللي كيشوف النعمة تيفرح. عرفتي، انا كنفرح ملي كنشوف الخوت عندهم الطيارات ديالهم. ما عنديش اليومين هذا، قريبا ان شاء الله، فهمتي. تتفرح تشوف النعمه، تفرح تشوف هاد الكوين هذا فاش جالس، هاد السيد هذا اللي قادو. راه جيت انا مني شفت النعمة هنايا عجباتني عنده، شفت النعمة في بلايص اخرين، باش نقول اللهم بارك، وان شاء الله راه كنبني شي حاجة احسن من هكا باذن الله. غنشرح لك الخو علاش. بحال اللي قلتي انت في الصحراء، والو غادي والعطش، هو يبان لك الماء، غتفرح، غتفرح ولا ما غتفرحش؟ غتفرح. يعني كاين امل تمشي حتى انت تشرب داك الماء. وبحال هكا كتكون غادي كتشوف النعمه، علاش كتحقد؟ علاش كتحقد ملي كتشوف النعمه؟ معليش، عطاها لك الله وانت حاقد اصاحبي، ما باغيش. بحال شفتي الماء في الصحراء، بما انهم هما عندهم النعمه، حتى انا ممكن تكون عندي النعمه. وحاجه اخرى قلتها هي راه لا رجعت واحد 14 15 عام هادي، راه دوار العشيور مريح في دواري زيكي، لا مستقبل، حتى حاجة ما واضحه، حتى شي حاجة ما باينة كذا. مازال لقيتي دابا العشيور كيدوي معاك بالدارجه، وشجعنا بزاف ديال الدراري، عشرات الالاف الحمد لله، المغاربة صوفا، وكاين اللي صوفا ما مسوقش لك العشيور. من الاخر كنعرف بنادم تيقول لي خلي دير مو بنادم يتشوى، انا مالي انا؟ وانت اخويا السي هز لهم الهم وكذا كذا كذا. وشوف في الاخر مثلا اش كيقولوا عليك ولا اش كيكتبوا لك في commentaire، تقول لها ما خاصش تديها في داك الشيء، خاص تديها في ال big goal. يمشي يعاود بنادم لمو، انا نوريه كذا، ويجي يكتب لي ما نبانش لدير مو، خلي دير مو تما كيتقلع. اصلا هو المغربي دار باش يتقلع، هكا تيفكروا، هكا كيفكروا لك العشيور. من الاخر عرفتي علاش؟ حيت انت كتشوف النعمة وكتغوت، ما كتبغيهاش تبان عند عباد الله، وبالتالي حتى هما خلاوك في الشوايه العشيور، ما وروكش كيفاش تخرج من الشوايه، وقالوا لك شوف العزاوي، ما عندك حتى شي مصير من غير شي حرقه، شي فلوكه، ولا شي غرقه في البحر، ولا شي قوريه، ولا شي لعيبه. الغداء الدراري، déjà لقيت الفاميلا جلسوا في الطاوله، بغيت نصور الغداء. déjà كلشي جلس، من هنا ماشي بان وجه حتى شي واحد. الوالد، الوالده، خوالاتي، جده، اختي، ولدها، راجلها، عائلة راجلها. انت على هذا المنظر هذا، اللهم بارك، اللهم بارك. الاخ الا تزاديتي في شي عائلة فقيرة ماشي مشكل، راك بحالي، دواري زي كيفاش تزاديت، الحمد لله 15 سنة هادي في دواري زي العزاوي. ماشي مشكل تجي من عائلة فقيره، ولكن انت ممكن ترد عائلة لاباس عليها. والسلام عليكم ورحمة الله.